السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نبدا معكم لا سيزيام بارتي اللي هي السيستيم دو دو ايكواسيون دو بروميير دوغري ا دو انكوني. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوف معكم هاد لا ديفينيسيون هادي اي لا بروبريتي. هادشي اللي كتشوفوا هنايا راه فيه ديفينيسيون وفيه بروبريتي، ومن بعد ان شاء الله غنحاول ندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو اللي فات راه درت معكم هاد البارتي لا سانكيام بارتي اللي هي ايكواسيون دو بروميير دوغري ا دو انكوني، درت معكم هاد لا ديفينيسيون، في الاخر درت معكم هاد لابليكاسيون هادي. مزيان. دونك هنايا عطاونا سوا لو سيستيم اس تيل كو تمايا ا و ا بريم و بي بي بريم سي سي بريم سون دي نومبر ريال. دونك في لا ديفينيسيون عطاونا بان لو نومبر غراند دي كي تيغال ا بي بريم موان ا فوا بي كنسميوه est appelé le déterminant du système grand S. Et on le note grand D راه هي نوتاسيون تاعها. غردوا معايا البال هنايا في الاول، هنايا كنحطوا لي كويفيسيون تاع اكس. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس؟ هنا هو ا، كنحطوا هنا ا، وهنا الكويفيسيون تاع اكس في ليكواسيون الثانيه هو ا بريم، كنحطوا هنا ا بريم، كنحطوا لي كويفيسيون. مزيان. وهنايا اش كنحطوا لي كويفيسيون تاع بي، لي كويفيسيون تاع ايكغيك. هنا الكويفيسيون هو بي، هو بلس بي، ها هي بلس بي اللي هي بي، وهنايا الكويفيسيون تاع إيكغيك في ليكواسيون الثانية هي بي بريم، ها هي بي بريم. مزيان. دونك كنحسبو الديتيرمينون. دونك في ديك البارتي الأولى راه ديفينيسيون، دابا غندوزو لا بروبريتي. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ إلا كان سي داك الديتيرمينون إيكال زيرو. مزيان. الوغ اش كيعني؟ كيعني بأن لو سيستيم كرونت اس كاينين جوج الحالات، اما غتكون هذيك لو سيستيم مناظمي اوكون سوليسيون، او لا او بيان اون انفينيتي دو سوليسيون. في هاد لابليكاسيون، في لابليكاسيون 3 و 4 غادي نحسبوا الديتيرمينون غنلقاو كيساوي زيرو، وغنوريكم كيفاش غنعرفوا واش السيستيم عندها اوكون سوليسيون ولا عندها اون انفينيتي. والبوان الثانيه هي الا لقينا الديتيرمينون ديفيرون دو زيرو. في هاد الحاله لو سيستيم كتسمى لو سيستيم دو كرامر. اي ادمي اون سول سوليسيون سي لو كوبل اكس ايكغيك تيلكو راه عطاونا شحال كيساوي اكس وعطاونا شحال كيساوي ايكغيك. دونك ندوز معكم لابليكاسيون. الا باقي ما فهمتوش هاد اكس و ايكغيك، انا ملي غندوز معكم لابليكاسيون انا ابليكي معكم داكشي باش تفهموا شنو واقع. ريزولفون ار كاري. علاش ار كاري؟ لان في ديك السيستيم الاولانيه ولا كاع دوك لي سيستيم اللي كاينين تما راه فيهم دو فاريابل، داكشي علاش كنديروا ار كاري. السيستيم هي 2x plus y égale à 1 و x plus 3y. في هاد لابليكاسيون كامله غادي نستعمل معكم غير الميثود تاع الديتيرمينون. والعام اللي فات راه شفتوا ديك جوج تاع لي ميثود الاخرين، وعاد زائد درت واحد الميثود جيومتريك. دونك لحد الان العام اللي فات في سانكيام عاودي في التاسعه راكم درتو جوج تاع لي ميثود، وهذا العام في السانكيام غنديروا هاد الميثود تاع الديتيرمينون. دونك هاد لابليكاسيون غادي نابليكي معكم غير الميثود تاع الديتيرمينون. مزيان. دوك اش غدير هنايا؟ غادي تمشي تحسب الديتيرمينون. اون ديتيرمينون يلا تما شنو غادي كنحط هنا لي كويفيسيون تاع اكس. هنا الكويفيسيون هو 2 وهنا الكويفيسيون راه كاينه غير ما كنكتبوهاش. هذيك اكس راه الكويفيسيون تاعها هو 1، دونك غنحط هنا 2 وغنحط هنا 1. وهنايا غنحط لي كويفيسيون تاع ايكغيك. لي كويفيسيون تاع ايكغيك راه كاينه هنا بلس 1 فوا ايكغيك اللي هي 1، وهنا كاينه 3. وغنحسبو. ديما ملي غتحسب كدير هذا في هذا موان هذا في هذا، هذا في هذا موان هذا لو نومبر في هذا. دونك عطاتينا هي 2 فوا 3 موان هاد الموان تاع القاعده 1 فوا 1.
الا رديتو معايا البال ديتيرمينون راه ديفيرون دو زيرو ياك. دونك انا فاش منقع واش في البوان الاولانيه ولا في البوان الثانيه؟ انا في البوان الثانيه. دونك السيستيم هاد السيستيم هادي نقدر نسميها سيستيم دو كرامر. اذا هنا غندير الور، تشوفوا شنو غنكتب. غنكتب بان 2 اكس بلس y ايكال 1 و x بلس 3 y ايكال 1 سي اي سولمون سا. غنحط هنا شحال كتساوي x وغنحط هنا شحال كتساوي y. يلا شحال كتساوي هنا x؟ دونك في الدينوميناتور كاينه دي، ها هي دي، وحتى في y راه كاينه دي. شتي في y هنا راه كاينه دي. مزيان، شنو كنحط هنايا؟ دونك سمعوا معايا، غنحط هنا واحد ديتيرمينون جديده وهنا عاوتاني واحد ديتيرمينون جديده. دابا هنا شنو عندي اكس. دونك كنمشي لهاد لي فار هاد لي كويفيسيون تاع اكس وباش كنعوضهم بالسي والسي بريم. هذا راه كيتسمى السي وهذا سي بريم. مزيان، هنا عندي اكس ياك، كنمشي لهاد ديتيرمينون الاولانيه باش كنعوض لي كويفيسيون تاع اكس كنعوضهم بالسي والسي بريم اللي هي 1 وتاع ايكغيك غنخليوهم كلشي على دي. بالنسبه لايكغيك غنمشي لي كويفيسيون غنخلي تاع اكس غادي نخليهم، وتاع ايكغيك غنمشيو غنعوضهم بالسي والسي بريم اللي هي 1 وغنحاول نحسب شنو هي دي هي 5. مزيان، وغنحسب 1 فوا 3 ديما ديتيرمينو هذا في هذا مو هذا في هذا موان 1 فوا 1 و ايكغيك. دونك هي 2 فوا 1 كلشي على بعد على دي اللي هي 5. 2 فوا 1 هي موان تاع القاعده 1 فوا 1. مزيان، دونك غتعطينا هنا 1 فوا 3 موان زان اللي هي 2 سور 5 وغادي نلقاو y هي 2 موان زان اللي هي 1 سور 5. تقدر تهز تمشي تعوض وتفيريفي واش هادشي صحيح. انا نفيريفي غير في ديك الاولى. دونك عطاتينا 2 فوا عطاتينا هي 4 غير غنفيريفي واش هادشي اللي درت صحيح. دونك 2 فوا x غتعطينا هي 4 على 5. علاش؟ لان 2 فوا 2 غتعطينا 4 على 5 بلس y. شنو هي y؟ هي 1 على 5. هنا عندي الدينوميناتور مزيان، دونك غتعطيني 5 على 5 اللي هي مزيان. دابا شنو بقالنا نعطي لونسومبل سوليسيون. دونك هنا غنكتب دونك ولا بار سويت ولا شي حاجه بحال هكا. لونسومبل سوليسيون غادي نوتيها اس فاش من لونسومبل دون ار كاري. دونك لونسومبل سوليسيون دون ار كاري. قلنا بان ليكواسيون كتسمى ولا السيستيم كتسمى سيستيم دو كرامر وعندها سوليسيون واحد غير هو عباره عن كوبل اكس ايكغيك. دونك شنو هي اكس؟ هي 2 سور 5 وشنو هي ايكغيك؟ هي 1 سور 5. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غندوز معكم للسيستيم الثاني. دونك هنا قلت كنحط لي كويفيسيون تاعي اكس اللي هي 5 موان 3 وهنا كنحطو لي كويفيسيون تاع ايكغيك اللي هما موان 2 4 ونحسبو. دونك عطاتينا 4 ولا 5 فوا 4 موان تاع القاعده موان 3 في موان 2. دونك هاد ديتيرمينون ديفيرون دو زيرو. دونك ليكواسيون ولا السيستيم هادي غتكون كتسمى سيستيم دو كرامر وغتكون ادمي يون سول سوليسيون اللي غير هو راه عباره عن كوبل. الوغ
كلشي على دي، وهنا إيكغيك عاوتاني كلشي على دي. دونك هنا عندي إكس، غنمشي لي كويفيسيون تاع إكس وغنعوضهم بالسي والسي بريم اللي هي 4 6. وهنا ما عنديش إيكغيك، غنخلي لي كويفيسيون تاع إيكغيك اللي هما موان 2 4. هنا ما عنديش إكس، لي كويفيسيون تاع إكس غنخليهم، وغنمشي لي كويفيسيون تاع إيكغيك باش نعوضهم بالسي والسي بريم اللي هي 4 6. شناهي دي؟ هي 14 ونحسبو هادشي. دونك 5 فوا 6 اللي هي 30. الموان تاع القاعدة مع هاد الموان تولي بلوس 12. لا اسمحوا لي انا غلطت، نورمالمون هادي هي إيكغيك. دابا انا كنحسب في إكس، دوكا تعطينا 4 فوا 4 اللي هي 16. الموان مع هاد الموان غتولي بلوس، هي هادي صحيح. مزيان. بالنسبة لإيكغيك دوكا تعطينا 30 بلوس مزيان. دونك غنكتب هنا الوغ لونسومبل دو سوليسيون دون إر كاري. هاد السيستيم هادي عندها سوليسيون واحد غير هو عبارة عن كوبي إكس هي 2 و إيكغيك هي 3، وديما حاول تفيريفي. دونك غنمشي في المثال وغنفيريفي في هاد ليكواسيون الثانية نشوف واش بصح. دونك عطاتينا موان 3 فوا 2 اللي هي موان 6 بلوس 4 فوا 3 اللي هي 12، وهادشي راه هو دونك 12 موان 6 راه هي 6. دونك هاد لو كوبل راه كيفيريفي ليكواسيون الثانيه. تقدر تشوف انت واش كيفيريفي لك، نورمالمون خص يكون كيفيريفي لي زيكواسيون بجوج، انا غير بغيت نفيريفيو صح. دونك هادشي راه في الغالب يكون صح. مزيان. غنمشي معكم دابا لك السيستيم 3. دونك غنمشي نحسب الديتيرمينون. كنحط هنا لي كوفيسيون تاع اكس اللي هما 4 2، وهنا لي كوفيسيون تاع إيكغيك اللي هما موان 6 موان 3، وغنحسب. دونك 4 في موان 3 هي موان 12. الموان تاع القاعدة مع هاد الموان تعطيني بلوس 6 فوا 2 اللي هي بلوس، وهادشي غيعطينا 0. عطانا 0. دونك شوفوا لا بروبريتي اش كتقول لنا. إلا كان ديتيرمينون إيكال 0 donc le système n'admet aucune solution ou bien une infinité. دابا ما غاديش نعرف دابا واش عندها aucune ولا une infinité. سمحونا على هاد الصداع. يلا دابا باش تعرف بان هاد لو سيستيم عندها اوكين سوليسيون ولا عندها اون انفينيت، شنو غدير؟ سير حاول ترجع لي كويفيسيون تاع اكس بحال بحال. نحاولوا نرجعوا لي كويفيسيون تاع اكس بحال بحال. دونك كاينين جوج تاع لي ميثود، يا غنضرب هنايا كلشي في جوج باش تعطيني 2 فوا 2 باش تعطيني 4. دونك نقدر نضرب هاد ليكواسيون كامله في 2. مزيان. دابا انا اش قلت لك؟ حاول ترجع
الهدف تاعك هو ترجع لي كوفيسيون تاع اكس بحال بحال. دونك يا غنمشي لهاد ليكواسيون غنضرب كلشي في 2 باش تعطينا 2 فوا 2 اللي هي 4، ولا سير لهاد ليكواسيون هادي وديفيزي سور 2 باش ملي ديفيزي سور 2 غتعطيك 4 سور 2 غتعطينا 2. دونك غنمشي لهاد ليكواسيون وغادي نديفيزي سور 2. دونك ملي غنديفيزي كلشي سور 2 تبعوا معايا 4 اكس سور 2 غتعطينا هي 2 اكس، 6 اكس سور 2 هي 3 زيكغيك، لا 6 y سور 2 هي 3 زيكغيك، وهنا 16 سور 2 راه هي 8. وليكواسيون الثانيه انا غنعاود نكتبها. الا رديتو معايا البال خرجت لنا هنا نفس ليكواسيون. دونك ما كاين ليش نعاود واحد ليكواسيون جوج مرات، غادي نكتب غير ليكواسيون واحده. وشنو هي هادي؟ دونك هنا رجعت للبارتي اللي فات، البارتي اللي درت في الفيديو اللي فات تاع ليكواسيون دو بروميير دوغري ا دو زانكون. دونك اش غندير هنا؟ غادي نمشي. دونك هاد ليكواسيون في نظركم شحال غيكون عندها من حل؟ شوفوا معايا هنايا. ادمي هاد ليكواسيون الا كان عندنا ا ديفيرون دو 0 و بي ديفيرون دو 0، عندنا راه ا هو 2 و بي هي موان 3. الا رديتو البال راه بجوجهم ديفيرون دو 0. دونك راه كيفيريفيو هاد الكونديسيون هذا. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ليكواسيون غتكون ادمي. شوفوا معايا شنو كاين هنا، اون انفينيتي. دونك اش نكتب هنايا؟ غنحاول نجبد اكس ولا ايكغيك. نمشي نجبد، نحاول نلقى اكس. دونك غتعطينا 2 اكس ايكال شنو؟ 8 بلس 3 زيكغيك. دونك اكس غتكون كتساوي هي 8 بلس 3 زيكغيك كلشي سود. دونك نكتب هنا دونك l'ensemble de solutions dans R carré. هاد السيستيم هادي راه هي هاد ليكواسيون هادي، وهاد ليكواسيون راه ادمي اون انفينيتي. دونك هاد السيستيم غتكون حتى هي ادمي اون انفينيتي دو سوليسيون. انا لقيت اكس غنمشي نعوضها. شنو هو الفاريابل اللي عندي؟ هو ايكغيك. دونك غنحط هنا ايكغيك وغندير ساشون ولا تيلكو ايكغيك ابارتيان ار. هاد ليكواسيون شحال عندها من حل؟ اون انفينيتي. كيفاش غادي نلقى ايكغيك؟ سير الايكغيك عوضها باي نومبر ريال كيف ما عجبك. وكيفاش غنلقى اكس؟ سير عوض ديك ايكغيك وحسب هادشي وانت لقيتي اكس. مزيان، نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معكم دابا للكاتريام سيستيم. دونك انا حطيت هنا لي كوفيسيون تاع اكس وغنحط هنا لي كوفيسيون تاع ايكغيك وغادي نحسب 18 فوا 1 هي 18 موان تاع القاعده 3 فوا 6 اللي هي 18. دونك هادشي ايكال 0. دونك نرجع لا بروبريتي. اش كتقول لي لا بروبريتي؟ بان الا كان ديتيرمينون ايكال 0 هاد لو سيستيم هادي تقدر تكون هاد السيستيم ما عندها حتى سوليسيون ولا عندها اون انفينيتي. في هاد الحاله اللي درنا هنا حسبنا الدلتا لقيناه ديتيرمينون دي لقيناه 0 ولقينا بان ليكواسيون ادمي اون انفينيتي لان هنايا هاد ايكغيك راه كتشونجا. مزيان، دابا غنمشي نشوف هاد الحاله. غنمشي عاوتاني بميم ديبار اللي درنا قبيله. غنمشي نحاول نرجع لي كوفيسيون تاع اكس بحال بحال. يلا باش نرجعوا لي كوفيسيون تاع اكس بحال بحال. شتي ملي ديما كيكون ديتيرمينون هو 0 راه ملي كترجع لي كوفيسيون تاع اكس بحال بحال كتلقى راك رجعتي حتى تاع ايكغيك بحال بحال. دونك هنايا كاينين جوج تعليمات. يا غنمشي لهاد ليكواسيون كامله وغنضربها في 6 ولا غنمشي لهاد ليكواسيون كامله وغنديفيزي سور 6. شنو درت قبيله ديفيزيت هنا غندير البرودوي.
دونك غنمشي نضرب كلشي هنا، غنضرب هاد ليكواسيون هادي كامله فوا 6. دونك الاولى غنحتفظ بها ها هي مزيان، وغنضرب هنا كلشي فوا 6. دونك 3 فوا 6 فوا 3 هي 18 اكس، 6 فوا 1 ولا 6 y راه هي بلس 6 y. مزيان. دونك اش كتلاحظوا هاد ليكواسيون راه هي هادي. دونك اش كتلاحظوا بان ميم كونتيتي نفس الكميه نفس الحاجه هنا كتساوي 15 وهنا كتساوي 66. هادو كي دايرين هادو متساويين، هادو متساويين. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هادو حتى هما متساويين. مزيان. دابا اشنو درت دابا؟ سيبوزيت بان هادي راه عندها هادي سوليسيون ولقيت هادشي. واش هادي صحيحه؟ لا. دوك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ما كاين حتى شي كوبل اكس ايغريك اللي كيفيريفي هادشي. الوغ l'ensemble de solutions dans R carré est égal à شنو؟ l'ensemble vide. علاش؟ لان بقيت غادي تلقيت شي حاجه ما يمكنش، لقيت 15 كتساوي 66. علاش؟ لان شنو درت في الاول؟ شنو بديت من هنا؟ سيبوزيت بان راه كاين واحد الكوبل او موا واحد الكوبل اكس ايغريك اللي كيفيريفي هادشي، وبقيت غادي بالرياضيات حتى وصلت ل 15 كتساوي 66. وصلت لهادشي ما يمكنش. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان ما كاين حتى شي كوبل اللي كيحقق هادي. معنى اخر هاد ليكواسيون نادمي اوكون سوليسيون. اش كيعني هادشي؟ بان لونسومبل سوليسيون دون ار كاري ايت ايغال ا لونسومبل فيد. وعافاكم لونسومبل فيد بلا ما ديروا ليها اللمات، راه هي براسها اونسومبل. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله، دونك هنا درت معكم هاد لابليكاسيون هادي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نبدا معكم لا سيتيام بارتي اللي هي انيكواسيون اي ريجيونمون. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.